خاوتي la vérité توحشتكم بزاف بزاف بزاف، واليوم جيتكم فيديو جديدة باش ان شاء الله نهضروا على واحد sujet، العنف، la violence. Bon، حنا les Algériens la violence déjà شغل تمشي لنا في الدم. La preuve déjà في الهضرة تاعنا كاين كلمات من داك معمرين ب la violence، يعني اسمح لي. صار عيطت لي فيفي باش نتلاقى بها، ومن بعد ضربها بواحد الحطبه. هذاك مقبله ضربت فيها واحد الساندويتش هبال. لا غير عطيت يا مروان يا خو، صطاد مطرطق، ماتش هذاك زنزل، راني نقول لك. راك خابط فيها واحد الفيستا بومبا. الله يحفظك. الله يحفظك، صحيح. Déjà انا واش remarquيت بلي الهضرة تاعنا ما تقدرش تعاودها بلغه واحدة اخرى، زعما تسيي الهضرة تاعنا en français. Tu sais, tout à l'heure, Oui, j'ai frappé un sandwich. Exceptionnel. Tu sais, tout à l'heure, Oui. j'ai vu un match. Tremblement de terre. نحنا même في l'amour كي نعشقو نقولوا ضربتها بعشقه. C'est pas normal. Dis-moi, ça marche avec Fifi? Tu sais, je l'ai frappé avec de l'amour. يا Ça, c'est de l'amour. بكري بكري même زعما تعجبك طفله تحشم تقادرها الحرمة سي محمد. واش بيهم يديك محموره هكذايا؟ لا غير يا خويا، شو الفريق ديالي لعب في عمر حمادي، خسرنا 3-0، قعدنا نصفقوا لهم يا خويا. الروح الرياضيه. معلوم. سلامة يا راك شباب تكتك يا نحكي لكم هذه يا قبيلة قبيلة حدا الثانوية تماك يا شفت واحد العطرايه poupée ما شاء الله. أوه، ما شاء الله. ناوي نخطبها ان شاء الله اذا ان شاء الله يا خويا. ان شاء الله يا بالبركة هاي. هيا صدق. تشوف فيها حربه، ما تشوفوش فيها، نحن نخطبها ما تشوفوش فيها. انا شو؟ يا خويا شوف اذا راحت يا عزيوز، يا خويا شوف. الحرمة الحرمة يا شوف انت. يا خويا انا ما نشوفش، احنا نخطبها يا خويا، الحرمة بعيد شنو نخسرها يا لا لا لا، نروح. هيا نروح. هيا نروح. هيا نروح هيا روح منا، ما تشوفش، معليش معليش خبطنا، معليش ما تشوف، روح اعرف. وفي وقتنا هذا كاين عباد كي تعجبهم طفله يهضروا معاها هكا، الله يسترنا. عجبنا. اي يا الحماره numéro يا البغلة، زعما ماهيش تقيمني يا البغلة يا الحماره، اي روحي غسلي رجليك يا الفايحه. ماشي هكذا، ماشي هكذا. خنزه. ماشي هكذا. كاع يتكبروا، ها يتكبروا على الرجال. لا. شوف. غير بصح يا اخو عندها الحق، انت كثرت يعني سبيت بزاف يا اخو. سبيت أنا. هذه حماره رجليها. فمك على جال عباد اللي كيما انت اللي ما تزوجناش، راه ديما تحب يديروا هكذا لداركم ولا لفاميلتك ولا لاختك. خويا عجبتك وحده، boîte à gâteau، الورد، ودخل من الباب خويا اخطب. وكاينه حاجة في la violence اللي حبست لي مخي، تسمى تلقى عباد يتزوجوا على جال حاجة والو، يضرب مرتو يا مولاتي يا لالا وين. واش انتيا؟ افوق. اي. راجلي العزيز واش؟ ما كان العزيز لا والو، ولا يقصنا تعقب انت. والله يا البوبون ديالي غير كانت هكذا والله. كانت هكذا كانت هكذا جاي من هكذا. نحن ثاني massacré في المرأة، حاشاك دوك نعاود لك، ها دير روحك دير روحك. Mais problème كاين نساء جايتهم شغل normal من داك وكان ما يضربهاش توسوس. انا عم حياة وقيلا سمعتو زقا في ال bâtiment. لا لا مسكين راجلي العزيز جا مقلق شوية، قلقوه برا، دخل massacrاني مسكين، بلا ضربني par amour. حياة شتي درتها اللي كانت توجعني له البارح، مسكين tellement يحبني، شوفي coup de pied للوجه coup de pied للوجه حتى نحاها لي الحمد لله. ايا ميرسي صح. اسمح لي c'est grave ولا غالب من داك كي تكون هكا la violence منتشرة partout et tout، كي تكون bagarre ولا من داك تلقى واحد يحب يجي يسلك، c'est normal، بصح تلقى même هذاك اللي يجي يسلك يحب يدير شوية نميمة، الا غالب la violence شوية la violence لازم، لا لا لازم شوية la violence لازم، لا لا لازم شوية la violence، لا غالب c'est pas. لا لا لا. سيبوا بالله ارواح ارواح. مروان زي الشيطان يا اخو، malgré ضربك بسقله الحومه قاعد حكت من تحت، mais هي normal يا خويا. يدك. اقسم بالله. امسح البزقه امسح يا اخو، بزقلك في وجهك ومرمدك كركرك في الحومه، بصح normal. ما تقوليش هكذا انا سخون. اصبر يا اخو، malgré لا جوزي ما كانت طل شافتك تمرمرت منها، mais normal يا اخو ما تضربش. اقسم لا، لا. بالله. لا لا. ارواح ارواح. وما نقدروش نهضروا على la violence. بلا ما نهضروا على واش صاري في الملاعب الجزائريه. Bon حنا les supporters خلاص ولا ما نحبوش نروحوا للستاد بزاف، mais même les joueurs ولاو يخافوا يروحوا للستاد. يروح يلعب ماتش جاب bloc على الراس، واحد يموت، واحد تنفتح وجهه. وين هي رايحة هذه؟ تسمى دوك جاب ربي ال football منا على واحد 5 سنين حيولي هكذا. شو ماذا بك في ال terrain ما تبداش تصور لي. اي صح. Bon les jeunes, c'est bon، راكم واجدين؟ على بالكم الماتش تاع اليوم très important، رانا à l'extérieur، لازم نخسروا. كيفاش هذا نخسروا هذا؟ حبيتو نموتو كاع كيما رانا ب les blocs. صح الشيخ. اه وما تنساوش نلعبوا كاع في الوسط، ما سحق حتى واحد من les côtés. او بصح انا arrière droit شيخ. لعب على ال côté انا شيخ. تلعبوا من les côtés يجيبوكم كاع ب les blocs. والله غير عنده الحق، كاع في الوسط، كاع في الوسط، كاع في الوسط. فهمتوا؟ C'est bon، تفاهمنا؟ C'est bon شيخ، هيا بارك الله فيك. بس les casques تاعكم، قلنا les blocs يا ربي يحفظك شيخ. يزرب يزرب، هيا c'est bon، هيا. خوتي نقول لكم بلي لحقنا la fin تاع هاد la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم شويه. En tous les cas حنا حبينا نقول لكم surtout بلي حنا الجزائريين on est contre la violence، كاع les jeunes، tout le monde est contre la violence. ان شاء الله كي نزيدو نشوفوا هاد la vidéo نزيدو نفيقوا شويه. وماذا بيا كاع كيما راكم تبارتيسيبيو معنا في la campagne تاعنا #لهنا بيناتنا، وتبعتوا لنا في la page MGDZ تصاور كيما هادي. وما تنساوش ديروا لنا j'aime في la page MGDZ وما تزابيوش او JBTZ. ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير، و la vérité ديك النعمه. تحكمني بالله عزيوز، راني massacré في المرة حاشاك. Numéro ايه يا الحماره يا البغلة ايه يا الفيحه. اوه يا عمي سعيد، رايح منا، رايح افتح الباب. تلعب. ديرك البارة. الله لك ديك الفتاة يا اخي، الله الفتاة. عيطت لي فيه باش نتلاقى بها. إيه، ومن بعد اجاك تاعك. يا لالا واقفة فوق السجن. واش انت؟ هاكا هاكا، مليحة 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 هذه. هاي.